السلام عليكم البنات، اليوم نعمل معكم ان شاء الله قطبان ديال الدجاج في الفرن لذاذ. بسم الله. نعملوا الملحة، فلفل اسود، نقطعوا الدجاج طرف، نزيدوا القزبر يابس، بابريكا هي فلفل احمر، صلصه ديال الصوجه، نزيدوا معروفة صغيرة ديال المطرد، عصير الحامض، وجوج مغرفات كبار ديال المايونيز، الثوم بودره او الثوم محكوكه، قزبر وبصل، نزيدو عليها زيت الزيتون، نديرهم في قطبان ديال الشوا، ونشدو واحد الصينية وندهنوها بزيت الزيتون. انا عملت زيت الزيتون، عندكم الاختيار، ونعملوا عليه في الوسط الفلفله، وبالصحه والراحة.